كل أب وأم بيحبوا ابنهم حب ملوش حدود، ونفسهم يطلع أحسن منهم. بس الحب لو ما توجهش صح ممكن يعمل العكس. في بيوت كتير بنشوف أب بيصرخ وأم بتنهار وطفل واقف في النص تايه مش فاهم هو غلطان في إيه. كل اللي هو محتاجه حد يسمعه، حد يقعد معاه من غير عصبية ويسأله عملت كده ليه؟ أوقات الطفل بيغلط مش عشان هو مش كويس، لكن عشان فيه حاجة وجعاه أو حاجة مش قادر يقولها. ولما تقرب منه وتسمعه هتكتشف حكايات كتير مستخبية. والطفل لما يغلط مش محتاج زعيق، محتاج حد يفهمه الغلط فين بكلام بسيط يناسب سنه وبقلب فيه رحمة. قوله أنا زعلان عشانك مش منك، لأنك أغلى من أي غلط ممكن تعمله. وفي كل بيت لازم يكون فيه قوانين واضحة. طفل محتاج يعرف الخط الأحمر فين وإيه اللي ممكن يحصل لو اتخطاه، مش تهديد لكن نظام. ولو غلط مش لازم العقاب يكون صعب، ممكن تمنعه من حاجة بيحبها شوية زي التابلت أو الخروج أو الكرتون المفضل، بس لازم العقاب يكون ليه علاقة بالسلوك اللي عمله. وساعات الهدوء هو الحل. خليه يقعد في مكان هادي دقيقة لكل سنة من عمره، يفكر يراجع نفسه وبعدها ارجع واحكي معاه. وخليه يعرف انك دايما في ظهره. لو كسر حاجة خليه يصلحها او ينظف مكانها. لو غلط في حد خليه يعتذر له. هو كده بيتعلم ان الكل فعل بيعمله فيه رد فعل ونتيجة، وان اي حاجة غلط بتتصلح. وفي مواقف الطفل بيعمل دوشة بس عشان يلفت انتباهك ليه، ساعتها تجاهل السلوك ده واديله اهتمامك اول ما يسكت ويهدى. ساعتها هيفهم لوحده ان السلوك الحلو هو اللي بيقربك منه، وامدح كل حاجة حلوة بيعملها حتى لو بسيطة. برافو انك رتبت سريرك لوحدك، انا فرحان انك كنت مؤدب مع صاحبي. الكلمة الحلوة بتبني طفل واثق مش بس مهذب. واحكي معاه وخليه يحكي لك. القصص اللي بينكم هي الجسر اللي بيربط قلوبكم، وفي وسط ده كله خليك قدوته، لان الطفل مش بس بيسمعك ده بيقلدك. خلي القوانين ثابتة ما تتغيرش كل يوم والتاني، وخلي الاتفاق بينك وبين شريك حياتك دايما واضح. ما يبقاش واحد بيقول والتاني بيقول لا، عشان الطفل ما يتشتتش. واوعى تستعجل النتيجة. التربية مش زرار، دي رحلة عايزة صبر وحكمة ومرونة. كل طفل ليه طريقة، وانت دورك تكتشف المفتاح اللي يفتح قلبه. ولو عايز تدمر ابنك قارن وجرح وسيطر عليه، لكن لو نفسك يبقى راجل حقيقي اديله احترام وتحمل مسؤولية واغرس فيه الصدق وخليه يحس انك واثق فيه. لما تخاف على ابنك بزيادة وما تسيبوش يغلط ويتعلم، هتكبر جواه الاتكالية وهتنطفي جواه الروح اللي بتتحمل. والكلام ده مش بس للتربية، ده للحياة. احفظه جوه قلبك، لانه كنز في ايد كل اب وام بيحبوا ولادهم بجد. اللهم احفظ أبنائنا بحفظك، واجعلهم من عبادك الصالحين، وارزقهم السعادة في الدنيا والآخرة، واجعلهم قرة عين لنا. وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ونرجو أن نكون أفدناكم ولو بالقليل. ولو استفدت من الفيديو ما تنساش تدعمنا عشان يوصلك كل جديد بنقدمه في قناتكم سكون للعقول الراقية.